انا النهارده مش جاي اطول عليك، انا جاي اعمل لك فيديو لطيف خفيف اكلمك عن مركب سيء جدا في الغالب انت بتضيفه على معظم تركيبات الشامبو والشاور جيل اللي انت بتشتغل بيها والهاند سوب كمان ومن غير ما تقصد. المركب ده طبقا للاي بي اي هو من مسببات السرطان للانسان. طب وبعدين المركب ده اسمه ايه؟ انت كده خضتني يا اسلام. المركب ده اسمه 1,4 دايوكسان. طبعا انت دلوقتي بسير تقول الحمد لله انا ما بستخدمش المركب ده في اي منتج من منتجاتي. لا استنى، خليني اقول لك انه في معظم الاس ال اي اس اللي انت بتستخدمها بيبقى موجود المركب ده فيها. ما تخافش، انا هقول لك على الحل، يلا بينا نتكلم عليه. اهلا بيكم، انا اسلام فاروق، والنهارده انا عايز اكلمك عن نصيحه لازم تكون في بالك وانت بتشتري الاس ال اي اس واللي هتستعمله في اي منتج انت هتنتجه، سواء كان شامبو او شاور جيل او هاند سوب صابون ايديني او اي منتج تاني. الاس ال اي اس في السوق مشهور باسم تكسابون، وتكسابون ده مش اسم علمي، ده اسم تجاري بتاع شركه بي اي اس اف، ولان هي اكبر شركه واشهر شركه منتجه للاس ال اي اس، فالاس ال اي اس في السوق اتشهر باسم الشركه ديت الا وهو تكسابون. طيب تعال ناخد الموضوع من الاول، وازاي بتتم عمليه انتاج التكسابون. التكسابون زي ما قلنا هو اس ال اي اس، وده اختصار لكلمه صوديوم لورايل ايثر سلفيت، وهي برضو كلمه صوديوم لوريث سلفيت. شكل الاستراكشر بتاعه زي ما هو واضح قدامك على الشاشه. فاثناء التصنيع بقى المصنع بيجيب زيت نواه النخيل او زيت جوز الهند وبيتم تحويلهم لحاجه اسمها دوديسايل الكحول. ده بيحصل ازاي؟ بيحصل عن طريق خطوتين. الخطوه الاولى بناخد الزيت بنعمل له عمليه اسمها عمليه هيدروليسيس، اللي هي عمليه تميز، يعني بيتعرض لميه بطريقه معينه عشان نطلع منه الاحماض الدهنيه اللي فيه اللي هي الفاتي اسيدز. والخطوه الثانيه بناخد الفاتي اسيد اللي طلع او الحمض الدهني اللي طلع دوت ونعمل له عمليه هيدروجينيشن، اللي هي عمليه تعريض لهيدروجين، بحيث اطلع منه فاتي الكحول اللي هو كحول دهني، والكحول الدهني ده اللي هو الدوديسايل الكحول. تمام، طلعنا الدوديسايل الكحول الحمد لله، بندخله بقى على عمليه اسمها ايثوكسيليشن. ركز معايا لان عمليه الايثوكسيليشن دي مهمه جدا. يعني ايه ايثوكسيليشن؟ يعني بنعديه على حاجه اسمها ايثيلين اوكسيد. اللي بيطلع بقى من العمليه دي بندخله على عمليه بعد كده اسمها عمليه السلفونيشن، ودي بيتم فيها تمرير ثالث اكسيد الكبريت اللي هو الاس او 3، والناتج اللي بيطلع منها بيتم معالجته بملح صوديوم، والناتج بيكون هو التكسابون بتاعنا او الاس ال اي اس. جميل جدا. فين بقى المشكله؟ فين ال1,4 دايوكسان ده بيطلع منين؟ فاكر عمليه الايثوكسيليشن اللي كانت بتتعمل للدوديسايل الكحول؟ هي دي بيطلع منها كسايد برودكت او كمنتج جانبي ال1,4 دايوكسان، وهو ده المشكله. طيب بحسب الاي بي اي اللي هي وكاله حمايه البيئه الامريكيه، فان ال1,4 دايوكسان من مسببات السرطان للانسان اذا تعرض الانسان ليها بشكل مستمر. طبعا الانسان بيتعرض للهاند سوب وللشامبو وللشاور جيل بشكل مستمر. حاجه ثانيه ان ال1,4 دايوكسان لو تم استعماله بشكل مستمر وحصل له عمليه ديسبوزنج في الميه، يعني بدأ ينزل في ميه الصرف باستمرار، فمعدله في الميه اللي بتروح للصرف وبالتالي للنبات اللي احنا بناكله يرجع لك تاني في جسمك. وعشان كده الاي بي اي حددت ان كميه الدايوكسان في ميه الصرف لازم ما تزيدش باي حال من الاحوال عن 0.35 جزء في المليار، لازم ما تزيدش عن المعدل ده باي حال من الاحوال. وعشان كده امريكا بدأت تحط قوانين على كميه ال1,4 دايوكسان اللي لازم تكون موجوده في منتجات العنايه بالجسم وحتى المنظفات، انها بحلول 2022 ما تزيدش عن 2 جزء في المليون. لو افترضنا ان منتج الاس ال اي اس اللي انت هتشتريه من السوق هيكون فيه 50 جزء في المليون فقط من ماده ال1,4 دايوكسان، وانت بتحط النسبه التقليديه بتاعتك للاس ال اي اس في المنتج اللي هي من 8 ل 16% سواء على الشامبو او على الشاور جيل، يبقى اذا المنتج النهائي اللي هيطلع معاك هيكون فيه من 4 ل 8 جزء في المليون من ماده ال1,4 دايوكسان، ودي اكتر من 4 اضعاف النسبه المسموح بيها في المنتج النهائي. طب ايه الحل يا اسلام؟ الحل انك ما تشتريش اي منتج اس ال اي اس من غير ما تشوف شهاده التحليل بتاعته وتتاكد منها ان كميه ال1,4 دايوكسان اللي موجوده في المنتج لا تزيد باي حال من الاحوال عن 14 جزء في المليون فقط لا غير، لان في بالفعل شركات التزمت بالنسبه ديت ومن ضمنها شركه بي اي اس اف في التكسابون اللي هي بتنتجه. شركه بي اي اس اف التزمت تماما ان كميه ال1,4 دايوكسان اللي هتكون موجوده في منتج التكسابون لا
لا تزيد عن 14 جزء في المليون. لان في حاله انك انت منتجك فيه 14 جزء من المليون 1,4 دايوكسان، لو استعملنا نفس نسبه الاضافه اللي هي من 8 ل 16%، اذا النسبه النهائيه اللي هتكون موجوده عندك في المنتج النهائي بتاعك، سواء كان صابون، سواء كان هاند جel، سواء كان شامبو، سواء كان شاور جل، هتبقى من 1 ل 2.2 جزء في المليون من ال 1,4 دايوكسان. فبالتالي انت هتكون مطابق للمواصفات. فعلى سبيل المثال لو بصينا لشهاده التحاليل اللي ظاهره قدامك دلوقتي على الشاشه، واللي هي تخص تكسابون شركه باسف العالميه، هتلاقي ان نسبه الدايوكسان فيها معمول ليها ليميت انها تكون بحد اقصى 14 جزء في المليون، بل ان الباتش اللي قدامك دوت كان نسبه الدايوكسان فيه 12.75 جزء في المليون. بالمناسبه عمليه تنقية المنتج من 1,4 دايوكسان دي بتبقى عمليه اضافيه، هي بتكون تكلفه زياده، ولكن ده بيبقى التزام من الشركات العالميه لمجاراة الستاندرد العالمي. الميزه في التكسابون بتاع باسف انك دايما هتلاقي في استمراريه في الجوده، لان المنتج دايما بيجي لك في شهاده التحاليل بتاعته في كميه الماده الفعاله اللي الشركه التزمت انها تكون ما بين 68% ل 73%، وده بيضمن لك ان الفورمه اللي انت شغال بيها هتفضل شغال بنفس النسب، مش هتحتاج تعدل فيها طبقا للتكسابون اللي جاي لك، لان انت ضامن ان التكسابون اللي جاي لك طبقا للمواصفات. الخلاصه، احذر من مركب ال 1,4 دايوكسان، لانه مركب مؤذي جدا للانسان ومسبب للسرطان، ربنا يحفظنا ويحفظكم، ومؤذي جدا للبيئه. وما تشتريش اي نوع من الاس ال اي اس الا لما تشوف شهاده التحليل بعينيك وتتاكد تماما من ان كميه ال 1,4 دايوكسان اللي موجوده فيه هي طبقا للمواصفات، وما تزيدش ابدا عن النسبه اللي احنا حكينا عنها في الفيديو اللي هي 14 جزء في المليون. وفي الاخر ما تخليش الفيديو ده يقف عندك، وابعته لاي حد بيشتغل بتكسابون او بيشتغل باس ال اي اس، بحيث ان الفايده تعم على الجميع. واشوفك في الفيديو الجاي. سلام.